قلت له علاش بغيتي هاد البنت بالذات؟ واحد سمحت يا بابا، واحد ال commentaire، واحد السيدة ماروك بلادي كتقول لهم الخوت، هاد سكينة الاب ديالها راه فقير وراه طلقها، هاد الطليق ديالي نهار الاول اللي جا لعندك باش جا لعندك وباش من صفة؟ هي اللي غنهضر عليها، هي اللي غنهضر عليها دابا. سولته قلت له علاش بغيتي هاد البنت بالذات؟ وكاينين بنات في المدرسة ديال لينا لاباس عليهم وكيجيو ذاك الساعة في 2004 اللي كيقراو في ذاك المدرسة كيجيو بالرونج روفر وكيجيو بهذا. قلت له علاش بغيتي هاد البنت بالذات؟ قال لي انا راقبتها هذه عامين وانا كنراقبها من الدار للمدرسه، ما كتهز معاها لا سعيدة ولا سعيد ولا ابراهيم ولا فلان، وكتبقى دائما من الدار للمدرسة. شاف فيك الزين والقد والاسم العائلي، جاي يخطبك من عندي من فاس. هذه اللي بغيت ناكد عليها، جاي يخطبك من عندي من فاس هو وعائلته. فتوجست منه خيفة ومن عائلته، خصوصا المحامي عبد الرحمن المرحوم، كينوض وينزل وخلى مراته جالسة وكهذا المرحوم و ما مداياش مراته وبغى يهضر مع بنات عمي وبنات عمتي وبنات هذا. جات عندي واحد بنت عمتي قالت لي واحد السيد ما غادي يجلس في بلاصتو. ايوا عاد هضرنا معاه عاد جلس. ملي قلت له الله يرضي عليك السي فلان، انا ما كنطلب منك والو، اعطيني غير مصحف الله هو يكون الصداق ديال بنتي. مشى للطوموبيل ديالو وجاب واحد مصحف الله، الاوراق مقطعين من هنا ومن هنا، ما كاين مشكل. قلت للعادل كسب، وصداقها مصحف الله الكريم، وصداقها وهي عندي، ولا بغيتي نصيفط لك الصداق وراه عندك سنتي، وصداقها مصحف الله الكريم. وقلت لك العادل كسب هذه القضية، واللي غدر في هذه العائلة يجي للارض. انا دا الشيء علاش خاطري مهني على بنتي، لان درت له الكلبشات النهار الاول. هو ما عرفش بان حسابه جاب لي كتاب ديال بيتهوفن ولا افلاطون ولا شي واحد، راه هذاك كتاب الله. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى. لا قدرتي تزول السي الطليق هاد الصفحات اللي مكتوب فيهم المكر وفيهم الخديعة ومكروم فيهم هذا، تزولهم من القران، راك غادي تربحني. ولكن راني سولتك واحد النهار ملي مشيت لعندك نتفاهم معاك على بنتي، وهي باغياك ترجع لراجلها وباغيه ترجع لولادها، ما باغياش تطلق وكترغب بالليل وبالنهار. قلت لها غادي نمشي يا بنتي، غادي نمشي نهضر معاها. ومشيت هضرت معاك في واحد القهوة وجلسنا، قلت لها غنعطيها 15 مليون والله ما نزيد حتى حاجة وغادي تطرطق سنانو. قلت له عندك تطرطق سنانك الله يرضي عليك، كاين الله. قلت له السي فلان فوقاش كتشد المحكمة؟ قال لي كتشد مع 5:30 6. قلت له لا المحكمة. قال لي الاستئناف حتى هي ما. قلت له لا المحكمة الالهية فوقاش كتشد؟ قال لي قلت له المحكمة الالهية ما عمرها كتشد لا ليل ولا نهار. قلت له عرفتي علاش؟ لان المحكمة الالهية بلاتي بابا، غير باش نفسر للمتابعين ما باش يسمعوا، خليني نفسر لكم حيت واحد هنا كاتب لك je pense que tu organises ça avec tes parents avant le live, tu fais genre que c'est par hasard. والديا عمرهم ما كانوا بغاو يدوزوا معايا في ال live، راه حتى شافوا الانتقادات وكيقولوا لي ندوزوا معاك وانا ما خليتهمش. ودابا عيط عليا بابا قال لي بنتي انا غندوز معاك، قلت ليه مرحبا، ولا عندك شي حاجة باش تكوانسيه سولنا هكا على المباشر نجاوبوك. كيفاش؟ سولوني على المباشر على بابا، وبابا دابا قال لكم نهار اللي جا عندي انا الطليق ديالي باش يتزوج بيا، قال له علاش اختاريتي هاد البنت من دون الناس؟ قال له حيت كنعرفها good، مدرسه الدار المدرسة وبنت العائلة. تا سول عليا وعاد جا لعندي وعرفني شكون انا، عاد جاي ياخذني. وكتجيب نقاط مزيانين، انت اللي كتجيب نقاط، راه كان كيسول عليك تا على النقاط ديالك وتا على فعال. زيد قراءة القرآن. انت ولا ولد ولا فعل ولاد القباش هادو، ولكن شكون امهم؟ امهم داك الفاسدة اللي كانت كتمشي، امهم داك الحمقى اللي كانت كتدخل لسميتو. راك اخويا شوف شنو كدير انت، اللي كدير كتفسد السمعة ديال ولادك وديال سميتو، شكون اللي غادي يتناسب معاك من بعد؟ ولكن كاين سيدي ربي، الولاد ملي غادي يكبروا غادي يعرفوا الحقيقة كلهم. ولهذا هي جابت الرزق ديالها معاها ملي كنتزوجوا. ملي كنكونوا ما مجوجينش كيكون عندنا الرزق ديالنا، ملي كنتزوج بالمراة كتجيب الرزق ديالها، ملي كيتزاد الولد الاول والثاني كيجيب الرزق ديالها. دابا انت جريتي عليهم كلهم وباغي وعطيتيها، كتقول عطيتيها 70 مليون ولا حكمت لها المحكمة و ب 70 مليون. وعلى انا ندير واحد القوس، انا ما هذا الشيء اللي كنت كنمشي مع البنت للمحكمه، كنخرج مع 8 الصباح وكنجيو حتى 7 العشيه، وهي مسكينه كتبقى في سميتو في المحكمة من هنا لهنا لهنا لهنا. تنقول مع راسي باننا المغرب والله العلي العظيم الى سميتهم القضاء عندنا في المغرب الى بخير، وكتمشي للكوميساريات وتستدعوها في ال commissariat central الكبيرة ويديروا لها. باش نفسر الناس، انا 4 شهور بابا مسكين خلا فاس وخلى يعني المشاغل ديالو داكشي وجا جلس معايا هنايا في الدار البيضاء. هذا اللي commentaire كتبت لي واش خلاك بلا ما بلا ضو. حنايا راه في المحكمة دابا، والمحكمة راه عندنا دعوه استعجاليه باش نرجع الماء والضو، donc غير ما تخافيش، لان ما عندوش حق انه يحيد لي الماء والضو. راه الدعوة راه كاينه، القضاء غادي يحكم، القضاء نزيه، فهمتي؟ donc غير ما تخافيش. وحده قالت لك علاش ما تمشيش تهزي ولادك وتمشي تجلسي عند باك؟ علاش انا غنكرفس ولادي ونديهم حتى الفاس؟ علاش؟ غنبقى جالسة معززه مكرمة في داري، وهو الا بغى يخرج هو يخرج ويخلي لي ولادي، غناخذوا حقنا بالقانون. علاش حنايا المراة غير طلق صافي تمشي عند والديها تولي آلة عليهم يهزوها؟ لا لا اقبل، لا لا نحط بمستوى المعيشي د ولادي ولا ديالي انا. الو سكينه. الو. سكينه، لاباس عليك؟ ça va الحمد لله. الوالد والله الا عرفتي غير صوتك عرفتك، انا صحابي شي واحد كذا. الله يحفظك الله يحفظك، لاباس عليك؟ نعم. الحمد لله، الله يبارك فيك. كي درتي يا بنتي؟ الله يرضي عليك. نهار كبير هذا. اخي الحمد لله، انت مزيانه؟ كتسمعني مزيان؟ امين. كتسمعني مزيان؟ كنسمعك دابا، كنسمعك. الله يحفظك. oui. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الحمد لله الرحمن الرحيم. بغيت نقول لك أنا سكينة، علاش سميتك سكينة بعدا؟ سميتك سكينة كنت نسميك ليلى، ولكن الآراء كتختلف. العائلات هذه سمي هذه سمي هذه. في الليل طاحت عليا سورة الفتح، تنقراها جبرت فيها 3 المرات، فأنزلنا السكينة عليه، فأنزل الله السكينة على رسوله وألزمهم كلمة التقوى. قلت غنسميها سكينة باش تكون دائما السكينة في قلبها وتكون الطمأنينة كتدور على قلبها وما عمرها تخاف وما عمرها سميتو. هذه هي الأولى اللي بغيت نهضر معك فيها، لأن السكينة كتنزل على القلب، وانتين تبارك الله عليك القلب ديالك نقي صافي حليب، ما كتبغيش الكراهية حتى شي واحد. الله يخليك دير le son. كيفاش le son فين غنديرو؟ كتسمعني دابا؟ ما كنسمعكش مزيان دابا. مزيان. دابا مزيان. دابا oui قربت. انا قربت التليفون عندي. انت ما كتبغيش حتى واحد يكون قل منك ولا يكون ما مزيانش ولا يكون هذا، كتعاون بنادم الصغير والكبير، والحمد لله هادشي معروف عليك تزين في العائلة، وما عمرك تخاف وما عمرك هذا، والله يجعلك دائما الفوق الفوق، وانا كنرضي عليك دنيا واخره. نهضروا على الطريق.